الذين عماد الليلة، لكن ما معناه انه ما انزل حلقات كوتس اوف ذا ويك. حابب اشكر اي زول بيرسل لي قبل يوم من انه انزل الحلقة، وانتوا واحد من اهم الاسباب الان عشان بنزل الفيديوهات دي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ان شاء الله تكونوا كويسين يا اخواننا. انا عبد العزيز اسامة، بقدم حاجة اسمها كوتس اوف ذا ويك، واللي هي عبارة عن سلسلة من الفيديوهات اللي بقول فيها اقتباسات بتلاقيني من كتب، مسلسلات، افلام، وبجي بقول عليكم هنا بحيث انه نتناقش فيها ونشوف الحياة دي صح ولا غلط، وتقولونا في الكومنتس لو افادتكم ولا لا. الكوت الاولى: Building self-confidence is the art of keeping promises you made to yourself. مرات بحس بأنه أنا not confident، والحاجة دي باخدها as a fact عشان أقدر أواجهها. من الحاجات اللي لاحظتها أنها ساعدتني في أنه أنا زدت ثقتي من نفسي، التزامي بحاجات أنا خديتها على نفسي وما في زول مجبرني أنه أعملها، زي codes of the week. في واحدة اسمها أروى امبارح رسلت لي قالت لي تحسسني أنه codes of the week من أولوياتك. نعم، هي من أولوياتي، وواحدة من البروميسز اللي أنا قاطعها لنفسي وعليكم. دي من الحياة الجد زادت ثقتي من نفسي أنه أنا لما ألتزم بحاجة أنا خدتها لنفسي. والكود دي أنا بقول عليكم عن تجربة. لما تجبر نفسك على أنه تسوي حاجة ما في مجبرك عليها، أنت شايف أنه فيها فايدة لك وأنت ملتزم فيها، الحاجة بتزيد من ثقتك بنفسك بطريقة غريبة، لأنه أنت عارف أنه أنت ما مقصر في حق روحك. نفس الحاجة ممكن تقول على الحاجة الكويسة، ممكن تكون على الحاجة الكعبة. يعني أنه أنت تقطع عهد على نفسك أنه الحياة دي أنت ما حتسويها، وبطلت أنه ما تعمل الحاجة دي والتزمت بالوعد اللي وفيته على نفسك، أنت كده اديت نفسك حقها، فبالتالي ثقتك بتزيد. وعشان تلتزم بحاجة زي دي في تضحية لازم تتعمل، ما في حاجة بتجي بدون تضحية. وده بخدنا للكوت الثانية، واللي هي بتقول لك if you don't sacrifice for what you want becomes the sacrifice. التضحية حاجة لابد منها، يعني في أي حاجة داير تعملها أو في أي حاجة أنت نفسك تحققها في تمن بالدفع. داير زمن زيادة مثلا تصحى بدري، داير تلاقي زول حتاخذ من زمنك، داير تشتري حاجة حتدفع قروش. فدي طبيعة الحياة، أي حاجة أنت بتكون نفسك تعملها عندها ضريبة معينة المفروض تدفع. ما شرط أنه تكون قبل فقط، يعني ممكن تجي بعد، يعني بعد ما تقوم تحقق الهدف أو تعمل الحاجة اللي أنت نفسك تحققها، يبقى عليك مسؤوليات وحاجات أنه أنت المفروض تعملها عشان تحافظ على الحاجة دي بأفضل صورة لها. فأنت لو ما ضحيت عشان الحاجة دي ممكن هي ذاتها تبقى التضحية كليا أو جزئيا. محتاج أنه أنت تضحي عشان تجيبها، ومرات تضحي عشان تحافظ عليها، في حين أنه أنت ما ضحيت تبدأ تندم وتزعل على نفسك. والحياة دي بتقودنا للكوت الثالثة: It's either the pain of discipline or the pain of regret. الالتزام هو واحدة من الحياة اللي بتأديك للنقطة اللي تصلها. قلنا قبل كده في فيديوهات لورا motivation what gets you started, discipline is what gets you going. التحفيز والموتيفيشن دي الحاجة اللي بتخليك تبدأ انه انت تقوم تعمل الحاجة دي، لكن الحاجة اللي بتخليك انه انت تستمر في الحاجة دي اللي هو الالتزام. ومع الزمن بيقوم بيديك الحاجة اللي انت تقدر تصل لها. برضه بيجي على تضحية، انه انت لما تلتزم حاجة بتاخد من زمن حياة تانية انت نفسك تعملها، البروسيس تكون tedious وتكون مملة جدا. بعد ذاك بتيجي بتقارن على حسب الحاجة اللي انت تحققها دي، هل بتستاهل التعب والألم اللي انا كل يوم حمر به عشان اقوم اصل للحاجة دي، على حسب أهمية الحاجة بالنسبة لك انت. بتبقى بين أمرين في النهاية، انه يا ألم الالتزام يا ألم الندم بعدين تقول يا ريت لو سويت يا ريت لو عملتها. شكرا لكم يا اخواننا عشان حضرتوا معنا الحلقة حقت كوتس اوف ذا ويك. لو انت زول جديد مرحب بك، ولو انت زول قديم وبتتابع حلقات اسبوع باسبوع شكرا لك. لو حابين نتناقش في اي واحدة من الكوتس نزل في الكومنتس، ممكن نتونس او رسل لي في الدي امز. ولو عجبك الفيديو ممكن تشيره عندك ستوري عشان غيرك يستفيد. شكرا لكم، يديكم العافية، نشوفكم في حفلة زين عماد وجمعة مباركة.